قبل ما يبدا عاوزين كلنا نصلي على النبي عليه الصلاه والسلام. انا احمد رمضان وانت ما تعرفنيش بلخص انمي. بص انت بطل عشان دخلت الفيديو ده، طالما دخلت الفيديو ده صدقني مش هتندم وهتشوف اقوى واجمد ملخصات الانمي. يلا بينا نبدا. روح اشتركوا في قناتي التانية يا ابطال وفعلوا زر الجرس، هتلاقوا هناك اقوى ملخصات الانمي، وهننزل حاجات كتير الفتره الجايه يا ابطال باذن الله، وانا واثق انها تعجبكم. بتلاقي اسمه مختلف واللي بيكون اسمه سيا، وبتتفاجئ وبتقول ايه ده عنده قدرات رهيبه جدا، انا ما شفتش في حياتي حد زيه، دي معجزه واخيرا هقدر اسيطر على غيبراندي وهكون ملكه الشفاء العظيمه. وبتروح وبترسم على الارض رسمه وبتقول تعالى لي يا سيا، وفعلا بتقدر تجيبه لحد عندها في ثانيه. وبتتفاجئ وبتقول لنفسها يا نهار ازرق ده جميل ووسيم جدا، انا نفسي اكون حبيبته واعيش معاه للابد. لكن بتقول لنفسها انا اتجننت ولا ايه، ما ينفعش ملك يحب انسان. وبتعرف على انقاذ عالم غيبراندي من سيد الشياطين، وبتقول لنفسها اكيد مش عارف اتكلم علشان مبهور بجمالي. لكن برد عليها وبيحرجها انا مش عارف اتكلم مع واحده غريبه. وبتزعق وبتقول انا غريبه، لكن بتهدي نفسها لازم احافظ على برستيجي. وبتقول له انا مش غريبه ولا حاجه، انت فهمت غلط، انا ملكه الشفاء وجبتك هنا علشان تكون بطل. برد عليها وبيقول لا انت هتقدر تنقذ العالم ده كله لوحدك. بترد عليه وبتقول الملوك عملت عوالم كتير جدا علشان يعيش فيها الناس حسب امكانياتهم، وعشان كده لازم البشر ينقذوا العالم. اعترض؟ قالت له لا طبعا. بيرد عليها وبيسترت في نفسها واكيد متضايق علشان جبته هنا بالطريقه دي، وبتحاول تهزر معاه وبتقول له قول كده كلمه قدرات. قال في نفسه ايه العبط ده، وبيقول لها ليه. بتقول له لو قلت الكلمه دي هتظهر امكانياتك على شكل ارقام، لكن ما بيرضاش يسمع كلامها وبيقول كلمه خصائص بدلها. وبتتعصب رستارت جدا وبتقول له انت مجنون، انا قلت لك تقول كلمه قدرات مش خصائص. وفضلت تتحايل عليه وتقول له قول قدرات بالله عليك، وبيوافق وبيقولها. وبتقول له شفت القدرات اللي عندك دي مش عند اي بطل تاني، وكمان انت مميز وفريد من نوعك، وانت الوحيد اللي قادر على هزيمه سيد الشياطين. بيقول لها طب لو مت في العالم ده؟ بترد عليه وبتقول له ما تخافش هترجع للعالم اللي جيت منه. بيرد عليها وبيقول لها انا مش واثق في اللي انت بتقوليه ده. بتقول في نفسها طب اعمل معاه ايه ده، طب لو خدت له هناك ممكن يتاقلم على الوضع وكده ولا ايه. وبتفتح بوابه للعالم التاني وبتقول له بالظبط ما ينفعش طبعا الحب بين البشر والملائكه. بيرد عليها وبيقول لها مش اللي في دماغك يا هبله، سيبيني العب 120 ضغط و150 بطن علشان اجهز واجي معاكي. بتقول ايه البني ادم الغريب ده، انا دلوقتي عرفت ان شخصيته قويه وحذره جدا. بتتكلم ريا اهدي يا بنتي وقولي لي ايه اللي حصل. بتقول لها ريستارتي فضل يتمرن طول الوقت، وكمان المفروض ان اي حد يبقى عنده فضول انه يعرف العوالم التانية لكن هو لا. بتقول لها ريا انت بتحكمي عالم غيبراندي وترتيبه ايس، يعني لازم تركزي كده وتاخدي حذرك. بترد عليها ريستارتي وبتقول لها انا كده هضيع في الوقت، ولو راح سيا وقتل في الوحوش مستواه هيزيد بسرعه. بترد عليها ريا ولو بيتمرن اهتم بيه ووفري له سرير وحمام وكمان اكل، وكمان يا بنتي دلوقتي هو اكيد جعان. وبتقول ايوه صح انا نسيت، وبتقوم بتشكرها ريستارتي وبتمشي. بتروح له بتقول له انا اسفه جدا يا سيا عشان حياتي. بتعصب عليها وبيقول لها خبطي يا بنتي قبل ما تخشي. بتقول في نفسها انت عبيط ولا ايه، دي الاوضه بتاعتي. بترد عليه وبتقول له انت عشان ياباني جبت لك كرات الرز وسمك. وبيقول ايه الاكل الغريب ده، وكمان اللي عاملاه غريبه برضه. بترد عليه وبتقول له انا مش غريبه وخلي عندك عبيط، ايه السبب اللي خلينا اسمك. وبتاكل حته من الاكل وبتقول له شفت ما حصليش حاجه ازاي. بيقول لها السم اللي في الاكل ده مش سريع المفعول. بتعصب عليه وبتقول له يا عم انت ما فيش لا سم لا سريع ولا بطيء المفعول، ما تقرفنيش بقى وكل. بتجيب له سرير وحمام وبتقول له خد بالك شويه التمارين اللي انت بتعملهم دول ما لهمش لازمه ومش هيزودوا من قوتك كتير، هجيب لك كل يوم 3 وجبات وهسيبهم لك عند الباب، ولما تكون مستعد اعمل اللي تعمله بقى، انا زهقت، انا هسيبه كده كذا يوم وهو هيبقى يرن الجرس لوحده. عدى يوم واثنين وثلاثة واربعة ولسه لحد دلوقتي برنش الجرس، انا لازم اروح اشوف ممكن يكون مات ولا حاجة. بتروح بتشوفه بتلاقي انه بياكل الاكل وعايش عادي، انا لازم استنى فترة كمان. وبعد اسبوع ولسه ما رنش الجرس وفجأة بيرن، وبتروح بسرعة عليه وبتدخل وبتعجب بيه جدا. بتعصب سيا انا قلت لك قبل كده بخبطي على الباب. بتسأله عملت ايه في تمرينك، وبيرد لها قدرات وبتفاجئ بقدراته. انا مش مصدقه انت ازاي قدرت توصل للمستوى ده. بيرد عليها انا لسه عاوز اوصل لمستوى اعلى. بتزعق فيه انت يا عم عاوز تفضل عايش حياتك في الاوضه دي. وبتعمل ريستارت الدوام علشان يخشوا للعالم. وبيقول لها انا دلوقتي على تم الاستعداد وبتقتل الوحش التافه ده. وبتقول له يا عم انت مجنون، انت استخدمت كل القوه دي عشان تقتل وحش تافه زي ده. بيرد عليها انا لسه ما خلصتش. وبيضربه كمان مره وبتزعق ريستارت يا عم والله مات. لا انا مش مطمن، قوه فحص الوحوش واكيد عارف انه ضعيف، ليه تستخدم كل القوه دي. قال لها مش دايما الارقام والجهاز اللي معايا بتاع الفحص ده مش دايما بيكون صادق ولازم اخد حذري كويس. فجاه بتيجي بنت على هيئه شيطان شكلها مخيف جدا وبتقول لهم انا مبسوطه ان قابلت الملكه والبطل، وبتقول انا ملكه من ملوك جيش سيد الشياطين واسمي ملكه الفوضى. بتتفجر ستارتي ازاي نواجه ملكه زي دي، ده احنا لسه في البدايه. بتقول عشان كده صعوبه ترتيب مدينه غيبراندي ايس ومحدش بيقدر يعدي المستوى ده بسهوله. وبتقول
ملكة الفوضى ان البطل ده مش في مستوايا وانا هخلص عليكم حالا دلوقتي. بتفحص ريستارت، ايه ده قدراتها عالية جدا، وبتقول لازم نهرب بسرعة. بتبص جنبها وبتلاقي سيا هرب من زمان، وبتهرب هي كمان وبتجري ملكة الفوضى وراهم، وبتقول ريستارت انت بتهرب وبتدي ظهرك للوحوش، وبتجري وراهم ملكة الفوضى. بيقدر سيا يعطلها بقنابل الدخان، وبيقول سيا لريستارت لازم تفتح الدوامة علشان نرجع بسرعة. وبتبدأ ريستارت تفتح الدوامة، ولسه هتدخل الدوامة بتيجي ملكة الفوضى، لكن سيا بيضربها ضربة نيران الجحيم وبيدخلوا في البوابة. بتقول ملكة الفوضى عادي ما فيش مشكلة، كده كده هنتقابل تاني. وبيرجع سيا وريستارت تاني وبترضها بره اوضته، وبقول لها انا عاوز اتمرن ما توجعيش دماغي. بتقول له انت هتتمرن تاني؟ قال لها انا مش هقدر اهزمها غير لما اتمرن، مش هخرج من هنا غير لما اوصل للمستوى اللي انا عاوزه، وانا هبقى ارن الجرس لما اكون جاهز. وبيقفل الباب في وشها وبتستنى ريستارت يومين، وبتقول انا ما عدتش هستنى لحد كده، انا لازم استخدم البلوره اللي خدتها من اريا. وفعلا بتستخدمها وبتقول للبلوره لو في خطر وريهولي دلوقتي حالا. وفجاه بتظهر ملكه الفوضى وبتقول لها لو ما جيتيش انت والبطل بتاعك هدمر المدينه واقتل واقطع راس انسان كل 10 دقايق. وبتتعصب ريستارت وبتروح بسرعه لسايا وبقول لها مش قلتلك ما تجيش غير لما ارن الجرس؟ ردت عليه في حاجه مهمه لازم اقولها لك، ملكة الفوضى بتقتل الناس في المدينة ولازم نرجع علشان نواجهها. رد عليها مش هينفع انا لسه مش جاهز. وما تخافيش مش انت بتقول ان الوقت بيمر ابطأ في المملكة الالهية؟ بترد عليه وبتقول له ايه بس معنى كده ان الوقت بيعدي برضه. وبتقول له 10 دقايق في غبراندي بتساوي 16 ساعة هنا. بقول لها طيب ما تخافيش بقى قدامنا وقت كتير. بتقول صح بس الابطال لازم ينقذوا الناس. وبتظهر ملكة الفوضى وبتقول اللي عليه الدور مين، وبتعرف ريستارت ان والد نينا، وبتحاول تفتح الباب عشان تروح لعالم غبراندي لكن بيوقفها سيا. انا قلت لك انا لسه مش جاهز. بترد عليه بقول لك والد نينا هيتقتل انت سامعني؟ بقول لها ايوه بس لسه ما جاش الوقت. بتقول انا عارفه انك خايف لكن بقدراتك دلوقتي فرصه انتصارك اكبر، وكمان هدعمك بسحر الشفاء، وكمان عاوزاك تفتكر انك لو مت هترجع للعالم بتاعك، لكن الناس دي لو ماتت مش هترجع للحياه تاني. ونشوف نينا وتتوسل لملكه الفوضى انها ما تقتلش ابوها، وبتقول لها ملكه الفوضى ما تخافيش يا حبيبتي انا بعد لما اقتله هقطع راسك انت كمان. وبتتعصب ريستارت وبتقول لي سيا انت ازاي شايف اللي بيحصل ده وكاني مفيش حاجه؟ ده يا اخي البنت اديتك الزهره بتاعتها وقالت لك ان دي تعويذه للحظ. رد عليها صحيح ممكن التعويذه دي تكون ملعونه زي ما توقعت بالظبط، ممكن كل اللي حصل ده بسببها. ونشوف ريستارتي وهي زعلانه وبتقول انا فشلت فعلا، يا ريتني ما جبتك هنا. وتقول له انت جبان وبتمشي. وفجاه سيا بيتكلم انا لو مت المدينه دي هتتدمر وكمان العالم ده، عشان كده مش هخاطر بحياتي ولازم كنت اتمرن بجد واخلاص. وبتتفاجئ ريستارتي وبتشوف مستواه ازاي قدر يوصل للمستوى ده في فترة قليلة جدا، وكده دلوقتي هيكون قادر يهزم ملكة الفوضى. وويلسي انا الوقت جاهز وعلى اتم استعداد للمهمة. وبتعمل ريستارت البوابة وبيدخلوا فيها وبنشوف ملكة الفوضى وكانت لسه هتقتل والد دينا، وفجأة بيظهر سايا وبيضربها. بتبدأ ملكة الفوضى تفحص قدرات سايا وبتلاقي قدراته اتطورت جدا وان مستواه اعلى من مستوايا. بتتكلم ريستارت وبتقول لها انت عندك كمان القدرة تفحصي مستوى القدرات، شفتي دلوقتي ان سايا قدراته احسن منك ودي فرصتك انك تعلني هزيمتك. وبتضحك ملكة الفوضى انا دلوقتي لازم اوريك قدرات الحقيقية. وبتتحول فعلا وبتتفاجئ ريستارت ان قدراتها زادت جدا. تبدأ تحارب ملكة الفوضى سايا وبتقول له المقاتل الحقيقي عنده دايما خدعة علشان يفاجئ خصمه بيها. وفجأة بتقتل نفسها بالسيف ومرة واحدة بيخرج منها وحش شيطاني ضخم جدا. وبتقول لي سايا انا بضربة واحدة بس هقدر اكسر دماغك وادمرك تدمير نهائي. بتضربه ضربة قوية جدا لكن بيقدر سايا يصد الضربة دي. وبتتفاجئ ريستارت وبتقول ازاي قدر يتحمل ضربة زي دي. وبتقول هو اكيد خاف قدراته ولازم افحصها مرة تانية. ايه ده عامل حماية للقدرات بتاعته، انت فكرني مش هعرف اشوف قدراتك؟ لا يا حبيبي. تبدأ تحاول سايا لحد لما بتعرف قدراته ايه. وبتتفاجئ وبتقول ايه اللي انا شايفاه ده، القدرات دي اكتر ب10 اضعاف من اللي كنت شايفاها قبل كده. وبتعرف انه زي في قدراته من اول تمرينة. وبتقول ريستارت انت قوية يا ملكة الفوضى لكن المرة دي انت واجهت البطل الغلط. بيبدأ سايا يطير وبيجهز كل قدراته بيضربها ضربة العنقاء وبيقدر يدمرها نهائي، ومع موتها بيحصل انفجار ضخم جدا. وبيقدر سايا يهزم ملكة الفوضى ويخلص المدينة منها. بتروح له ريستارت وبتحضنه وبتقول له انا فرحانة جدا بيك، انا فكرتك
قدراتك هتموت، بس عاش عليك، عارف انا زعلان منك عشان تخفيت عني قدراتك الحقيقيه. بيقول لها انت لو عرفت القدرات الحقيقيه بتاعتي هيعرف العدو برضه القدرات بتاعتي، عشان كده انا اتقنت مهاره التمويه الاول. وبيجي سكان المدينه وبيفرحوا بيه جدا وبيقدموا له الفواكه، وعمده المدينه بيعزمهم على الغداء، لكن بيقول له سايا في حاجه لازم اعملها الاول. بيروح سايا يلم في بقايا الشيطان وبيضربها بنيران الجحيم، بيفضل يضرب في بقايا الشيطان لحد لما بيكون دمر المدينه حرفيا. بيخرجوا بره المدينه وبتقول ريستارتي انت ايه اللي عملته ده؟ انت خليت الناس بدل ما كانت بترحب بينا في المدينه بتطردنا دلوقتي منها بسببك. بيقول لها كان لازم اعمل كده عشان انقذهم من ملكه الفوضى نهائي. وبيجي والد نينا وبيشكرهم على اللي هم عملوه معاه، وبيقدم مبلغ من الذهب ليهم وبيشكرهم. على مهلك يا عم، انت الوقت بطل، المفروض ما تبصش للفلوس اساسا. وبيقول سايا لوالد نينا الفلوس دي قليله يا عم، ما تطلع كل اللي معاك. بياخد الفلوس وبتودعهم نينا. بيروح المكان وبتقول له ريستارتي انت لحد دلوقتي لسه معاك الزهره دي؟ مش انت قلت انها حاجه ملعونه؟ الله بصي انا فكرت كتير ولقيت انها في مصلحتي، ومن الافضل ان يجي العدو ليا واسيطر انا على المعركه. بتقول ريستارتي على كل حال مغامرتنا بدات، يلا بينا على المدينه التانيه. بيرد سايا لا طبعا هنرجع للمملكه الالهيه. بتتعصب ريستارتي انت فيها يا عم انت بقى كل شويه تمرين تمرين، ما قدراتك زي الفل اهي. قال لها افهمي بس لما يعرفوا ان في ملك اتهزم هيبعتوا لينا اعداء اقوى بكتير. بترد عليه لو ما رحناش للمدينه التانيه مش هنعرف نلاقي اي اسلحه ولا دروع. بيرد عليها صح لكن انت ينفع تصنعيها؟ بتقول له ايوه طبعا بس في المملكه مش هنا. بيقول لها انت اساسا مالكيش لازمه. بيتعصب وبتقول له انا عالجت جروح الناس ازاي ماليش لازمه؟ رد عليها ما احنا ممكن نعالجها بعشبه طبيه عادي، يعني معنى كده ان قيمتك بتساوي عشبه طبيه. بس يلا بقى افتح البوابه عشان ارجع اتمرن بسرعه يا بنت الاعشاب الطبيه. وبيدخلوا في البوابه. بتشوف ريستارتي بتتكلم مع ريا وبتقول لها عنده القوه الكافيه اللي يقدر يهزم بيها ملك من ملوك الشياطين، بس رغم كده كل شويه يتمرن، انا مش عارف اعمل معاه ايه. ترد عليها ريا واكيد يا بنتي مش هيفضل يتمرن طول عمره يعني، وخليكي هاديه ومتقلقيش. بنشوف ريستارتي وهي متضايقه انا ما عدتش عاوز استنى اكتر من كده، انا لازم اسيطر على براندي في اسرع وقت ممكن واكون ملكه زيك يا ريا. بترد عليها ريا ما تاخدينيش قدوه، انا ملكه عاديه. ردت ريستارتي انت بتقولي ايه؟ ملكه عاديه ازاي؟ انت انقذت 300 عالم. بتقول لها ريا لا في عوالم ما قدرتش انقذها. وفجاه بيجي سيا وبيزعق في ريستارتي انت هنا وانا عمال ادور عليكي في كل مكان. بيتعصب على ريستارتي انت ما عندكش دم ولا ايه؟ ده اوضه من اوضه الملوك العظيمه ما ينفعش تدخل من غير اذن. وفجاه الشاي بيقع من اريا وبتقول له ريستارتي شفت اريا خافت منك ازاي؟ وبتتكلم اريا لا ما فيش حاجه يا ريستارتي سيبيه براحته. وبتعرف ريستارتي انها معجبه بسيا وبتروح له اريا وبتقول له انت اكيد البطل اللي استدعيته ريستارتي. بيرد عليها سيا انت مين يا ابله؟ اريا مذهوله ها انا اريا ملكه الختم. بتقول له في حاجه محتاج اي حاجه اعملها لك؟ بيرد عليها انا عملت 15000 ضغط و22000 بطن بس مستوايا مش عارف بيزيد ببطء جدا مش زي الاول يعني. وبتفرح ريستارتي جدا وبتقول له مفيش حل لكده، انت وصلت لاعلى حد في التمرين وما ينفعش تزيد عن كده، وايه رايك بقى تزود مستواك في قتل الوحوش في براندي؟ برد عليها لا القتال خطر جدا مش عارف. طب بقول لك ايه، ينفع تجيبي لي اوزان اتقل للحديد؟ تتعصب على ريستارتي يا عم بص ده حلول كلها مؤقته، تعالى معايا واقتل الوحوش واخلص. فجاه بتتكلم ماريا وبتقول سيا يا حبيبي ايه رايك لو جبت لك شويه ملوك يدربوك في المملكه هنا؟ بيعجب بالفكره سيا جدا وبتزعق ريستارتي انت بتقول ايه يا ريا بس؟ ردت اريا لو اتمرن مع الملوك هنا احسن ما يحارب الوحوش ويكسب خبرات منهم. وبتاخد ريستارتي اريا على جنب وبتقول لها انت متاكده من الكلام ده؟ هو ينفع اساسا الملوك تدرب بشر؟ مش ده ممنوع. ردت عليها اريا بص مالكيش دعوه انت، انا هتكلم انا مع الملوك. بتقول ريستارتي طب مين اللي هيدربه؟ انا ملكه الشفاء وانت ملكه الختم، يعني ما حدش فينا له خبره في القتال، مين بقى اللي هيدربه؟ ردت اريا في ملك له خبره القتال هنروح له. وفعلا بيروح الملك القتال سيرسيوس. وبتروح اريا وبتتكلم معاه بتقول له عاش يا وحش. بيقول لها تسلمي لي انا شايف قدامي اريا وريستارتي ومين الكابتن؟ انت من البشر يلا ولا ايه؟ شكلك كده من البشر. طب بص بقى مش عاوز اشوفك بتتمشى في المملكه هنا كتير تمام؟ وترد عليها اريا وبتقول له اسمع بس عاوز اطلب منك طلب. قال لها طلب ايه؟ عاوزك تمرن البطل ده. رد عليها يا نهار ازرق ده من عينيا الاتنين عشان خاطرك انت بس يا ملكه قلبي. وبيروح له بيقول له بص يا ابني اللي بيتمرن تحت ايدي انا بنفخه هتستحمل ولا ايه؟ بيرد عليه سيا وبيقول له ماشي يا رجوله ما تزعلش مني بقى لو خليتك تعيط، وكمان ما تجيش بقى في نص التمرين وتقول لي نكمل بكره ها؟ بتعصب سيرسيوس انت يالا من البشر فرحان بنفسك قوي كده ليه؟ بيرد عليه سيا خلص يا عم تعالى مرني. حاضر. وبتقول ريستارتي ايه البني ادم ده يا جدعان؟ ده حتى ملك القتال خاف منه. بيروح لحلبة القتال وبيقول له سيرسيوس وريني
وريني بقى يا بطل مهاراتك. بعد يوم تمرين بتروح لستارتي بتشوف سيريوس في المطعم، تساله اخبار سيا ايه. رد عليها بص يا بنتي هو بني ادم رخم بس عاش عليه، قدراته هايله جدا، انا كنت مفكر قدراته ضعيفه لكن طلع عكس كده. بتفرح لستارتي وبتقول له بجد؟ الله بس مش احسن مني برضه. بعد يومين تمرين بتروح لستارتي وبتقابل تاني سيرسيوس في المطعم وبتساله اخبار سيا ايه النهارده. بيكون مش قادر يتكلم وتعبان، بيقول لها في ظرف يومين كسب قوه هايله مني. بيقول في نفسه لو كان ينفع استخدم قوتي الحقيقيه ضده كنت كسرت وشه، كان ممكن اكسبه. بترد لستارتي بتقول ايه انا سمعت حاجه. لا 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 ما تاخديش في بالك، وعاوز اقول لك والله سيا بطل ممتاز قوي. وبعد 3 ايام تمرين بتروح لستارتي للمطعم وبتشوف سيريوس وهو تعبان جدا وبتساله اخبار التمرين ايه واخبار سيا ايه. اتعصب عليها خلاص بقى قلت لك قبل كده انه كويس ما توجعيش دماغي، وبيسيبها وبيمشي. وبعد 4 ايام تمرين بتروح المطعم تاني علشان تشوف سيريوس وبتدور عليه لكن مش بتلاقيه. بتقول على كل حال انا كده كده اروح عشان اودي الاكل سيا، بالمره اشوفه لو محتاج حاجه واطمن عليه. بتروح عشان تجيب اكل بتتفاجئ بسيريوس مستخبي ورا الاعشاب وبتزعق وبتقول له انت بتعمل ايه هنا؟ انت مستخبي ولا ايه؟ بيرد عليها ايوه مستخبي، عاوزك تسمعيني كويس يا رستارتي، البطل بتاعك ده شكله تعبان. قلت له انت اتمرنت كتير يا ابني حرام عليك بقى، لكن بيزعق فيا وبيقول لي لسه انا عاوز اتمرن كمان وغير كده مش بيخليني ارتاح ولا انام. ده يرضيك يا رستارتي؟ يا بنتي والله انا قلت له انك بقيت اقوى مني ب3 مرات بس برضه مفيش فايده. وبيقول لي انا مش هرتاح غير لما اكون اقوى منك ب100 مره، انا تعبت ما عدتش عارف اعمل معاه ايه. ده وحش يا جدعان وحش، ده حتى الوحوش مش بيعملوا كده والله. وفجاه بيجي سيا وبيخاف رستارتي وسيريوس منه جدا. ويقول سيا انت فين يا عم؟ انت بقالك ساعه بتتغدى، يلا خلص عاوزين نتمرن. وبيزعق سيريوس وبيقول له يا عم ارحمني بقى انا تعبت منك، مش ده السيف بتاعي؟ طب اهو، وبيرميه في البحر. بياخد سيا غصب عنه وبيقول له ما انت هتمرني يعني هتمرني. بس سيريوس لرستارتي الحقيني بالله عليك ده مجنون، وبتتعصب رستارتي عليه وبتقول له سيبه في حاله بقى ما عادش عاوز يمرنك. وفجاه بتيجي اريا وبتنادي على رستارتي بتقول لها عشتار عاوزه تشوفك بسرعه. وبتتوتر رستارتي وتتاسف لسيريوس وبتقول له معاك ربنا بقى لازم امشي. بينادي عليها سيريوس ما تسيبنيش. وبتروح رستارتي لعشتار وبتسالها عشتار اخبارك ايه واخبار البطل بتاعك، انا سامعه انه بيتدرب مع ملك من الملوك عندنا. بترد عليها رستارتي لا ما تقلقيش ده سيريوس تعب منه واستسلم، بيقول كمان ما عادش عاوز يشوف السيف بتاعه بسبب سيا. بتضحك عشتار وبتقول لها سيريوس كان راجل جبان. وبتتفاجئ رستارتي وبتقول لها ايه هو سيريوس من البشر؟ انا فكرته اتولد ملك. بترد عليها عشتار انا لما عدته فقد الذاكره على انه كان بشري. وبتقول اكيد لما اتجبر انه يتمرن تمرين اسيا ظهر قوته الحقيقيه الضعيفه اللي عنده. وبتقول اكيد التمرين هيفيد سيريوس. بترد عليها رستارتي ايه هي الدنيا ماشيه بظهرها ولا ايه؟ مش المفروض التمرين هو اللي يفيد سيا؟ تضحك عشتار وبتقول لها سيبك منهم، انا عاوزاكي في موضوع، عاوزاكي تروحي المدينه التانيه حالا. وبتتخض رستارتي في حاجه حصلت في غبراندي ولا ايه؟ بتقول لها لا ما تخافيش بس سيد الشياطين كان عارف احنا هنعمل ايه بالظبط، بعت لنا عدو قوي في المدينة اللي انت والبطل قتلتوها، عشان كده انا شايفة ان خطر بيقرب من المدينة التانية. وبتعرف رستارتي ان عشتار بتقدر تشوف المستقبل. وبتكمل عشتار كلامها وبتقول في حلفاء مهمين لبطلك مستنيين في مدينة سيمول وعاوزاك تروحي علشان خاطري. بترد على رستارتي طبعا وحالا. وبتروح رستارتي بتقول نفسها انا لازم اجيب سيا واجبره نمشي مهما حصل. وبتروح لمكان التدريب وبتشوفه هو عمال يضرب في سيريوس. بتقول له حرام عليك ارحمه بقى، انت لازم تيجي معايا علشان نروح لمدينة غبراندي عشان في خطر جاي قريب على المدينة. وبيقول لها اخيرا انا اصلا كنت عاوز اجرب احارب بعد لما خلصت على الراجل ده. وبتروح لمدينة سيمول وبتقول يلا بينا يا ساعة عشان الحلفاء مستنيين في الكنيسة. وبتتفاجئ رستارتي بناس خارجة من المدينة وبتروح لهم وبتسألهم ايه اللي حصل لحد لما واحد بيرد عليها ولا قلعة كراين اللي في الشمال الغربي سقطت وجيش اللا موتى هيجي للمدينة هنا قريب، ولو تعرفي تاخدي بعضك وتهربي انت كمان هيكون احسن ليكي. وبيسأل سيا رستارتي مين جيش اللا موتى ده؟ بتقول وحوش لسه موجودة رغم انهم يعتبر انتهوا من الحياة وان الميتين دول صعب تهزمهم بالسيف. برد عليها سيا طب هزمهم ازاي يعني بايدي يعني مثلا ولا ايه؟ بترد عليه بص هو في مية مقدسة ممكن تهزمهم بالمية دي. بيروح محل عشان يشتروا المية دي وبيقول صاحب المحل بص يا عم سيا عاوزك تاخد اللي تقدر عليه من المية علشان تقتل الوحوش وكمان عاوز مصلحتك بس واخر حاجة فكر فيها فلوس. بيرد سيا عليه فعلا طب هاتلي 1000 ازازة. بتصدم الراجل ايه انا بقول لك خد كتير بس مش للدرجات دي يعني، وكمان هتعمل بكل الكمية دي ايه؟ لو خدت الكمية دي هتبطئ الحركة بتاعتك وغير كده انا ما عنديش الكمية دي اساسا. بتعصب سيا بيقول له اسمع يالا لما اقول لك هتجيب لي ال1000 ولا عورك في وشك.
لحد لما بتتدخل ريستارت بتقول احنا هناخد 10 بس، وبيمشوا من المحل. بيروحوا للكنيسه بتقول له ريستارت ابوس ايدك حاول تكون لطيف مع الحلفاء دول، وبيدخلوا الكنيسه وبيرحب بهم جدا الراجل ده، بيقول لهم اعرفكم على 2 من عشيره التنين وكمان بيحملوا دماء التنين، الاولى ايلو والتاني ماش، انضموا للبطل عشان يهزموا سيد الشياطين. وبيروح سيا للراجل ده وبيقول الراجل انا اسف معلش ما عرفتكش بنفسي انا مارس. وفجاه بيحط سيا على راسه الميه اللي معاه وبتعصبوا كل الموجودين وبتقول ريستارت لسيا انت مجنون ايه اللي انت عملته ده. وفجاه مارس وشه بيتحرق وبيقع على الارض، وبتعرف ريستارت ان لما الميه دي بتسيب حد من لا موتى بتكون دي ردة فعلهم، وبيستغربوا انت ازاي عرفت انه من لا موتى. بيقول له مارس انت بطل فعلا اللي قتل ملكة الفوضى، انا كنت عاوز اخلص عليكم لكن فشلت، بس مش مشكلة انا عندي قوة اللا موتى اللي خدتها من ديميكلا وده ملك من ملوك جيش سيد الشياطين. بيسأل سيا بقاله قد ايه في الكنيسة، بترد عليه البنت دي وبتقول له جه من قلعة كراين بقاله كذا يوم، وبيروح سيا وبيقطع كل حتة في جسمه وبيخلص عليه. بتتفاجئ ريستارت وكل اللي موجودين من قدرات سيا، وبتقول ريستارت اكيد التمرين مع سيريوس خلى اقوى بكتير، وبتسأله انت عرفت ازاي انه من جيش اللا موتى. بيقول الراجل ده اكتر واحد عجوز في المجموعة هنا، يعني كده كده كان هيكون من لا موتى وعشان كده ضربته بالمية. بيكون مارس لسه عايش وبيقول له ما تتغرش في نفسك قوي يا حبيبي، جيش ديميكلا جاي المدينه قريب وعددهم 10,000 وهيقتلوا كل الموجودين في المدينه هنا. وبيرد ساعه عليه بس كده انا كنت عاوز منك المعلومه دي، جه وقت بقى نخلص عليك. وبتصرخ ريستارت وبتقول لهم اخرجوا من هنا بسرعه، وبيجري وبيضربوا ساعه ضربه الجحيم العظمى، وبالضربه دي بيكون حرفيا دمر الكنيسه. وبتقول ريستارت انه بيستخدم كل قوته في التنظيف بدل القتل. بنشوف ماش وبيقول انت اي نعم دمرت كل حاجه بس انت قوي جدا، وبيقول له اخوك ماش من محارب عشيرة التنين. وبتيجي قايله برضه بتعرفه على نفسها وبتقول له انا وماش صحاب من واحنا صغيرين، وبيطلع الميه اللي معاه بيبدا يدلق الميه دي على كل واحد فيهم حتى ريستارت. بتتعصب ريستارت بتقول له انت مجنون ولا ايه، انت ليه بتحط عليها الميه انا كمان. رد عليها ممكن تكوني اتحولتي ولا حاجه. وبيبدا يستغرب ماش وقايله بتقول ريستارت تعالوا شوفوا القدرات بتاعتكم. تعرف ريستارت ان قدراتهم عبيطه خالص وبتقول مفيش مشكله، وبتقول لسيا يلا رحب بالحلفاء اللي هنضموا لينا يا سيا. برد عليها بكل غرور مش محتاجهم. بتقول له ريستارت يا عم اسمع الكلام دول معاهم الدم بتاع عشيرة التنين، وبيرد وبيقول علشان كده مش محتاجهم بقول لك. بتصدم ماشي وبيقول انت بتقول ايه يا رصه في ناس في المدينه وفرسان صح، خليكوا هنا ودافعوا عنها. بيقول لي ماشي لو مش هترجع يا ابني للقريه بتاعتك خليك مع الفرسان ودافع عن المدينه. وبتعصب ماش جدا وبيمشي هو وقايله. بتقول ريستارت سيا هم اكيد مش هيروحوا يحاربوا جيش اللا موتى صح، رد عليها سيا هم مش اغبياء للدرجه دي، ولو راحوا انا هدمر الجيش ده الاول. بترد ريستارت يا عم انت قوي كل حاجه بس احنا بنتكلم على 10,000 واحد ولازم نساعد بعض. رد عليها سيا بقول لك مش محتاجهم يعني مش محتاجهم، وكمان 100 فارس او 200 ضد 10,000 مش حاجه يعني، وكمان الاطفال مشوا قايله ممكن يموتوا يبقى خدهم معايا ليه. تقول ريستارت في نفسها معنى كده ان سيا خايف على الاطفال والفرسان، وبتبص عليه بتلاقيه طاير. انا مش محتاجك انت كمان، انا هروح اقتل جيش اللا موتى استنيني على اي قهوه لحد لما اجيلك. بتتعصب ريستارت وبتقول انا الملكه، طب انا هوريك ازاي انا ماليش لازمه. بتطير وبتجري وراه وبتقول ريستارت هو سريع كده ازاي انا لازم الحقه. بتحاول تستخدم كل قوتها علشان تلحقه لكن بتتعب ومش بتقدر تكمل. وبتقف وبيجي سيا وبيقول لها انا بامانه انا صدعت منك انت مزعجه قوي بس هات ايدك يلا عشان نمشي. طيب بيوصلوا للمكان وبيقول سيا انا فكرت ان الملوك مش بتتعب ولا بيحصل لها حاجه. بترد ريستارت انت عبيط ولا ايه، انت بتطير بسرعه قوي والاجنحه بتاعتي كلها اتقطعت بسببك. بتكلم سيا ايه دي بقى شويه وبطل زعيق علشان محدش يسمعنا. وبيقول لها جايين. بتقول له نعم مين اللي جاي، بقول لك جايين علينا. بتتفاجئ ريستارت بتقول دول كتير قوي هتعمل ايه. بيرد عليها سيا دول بيجروا كلهم بنفس الطريقه علشان يبانوا قد ايه هم جامدين، بس على مين علي انا هتشوفي الوقت انا اعمل فيهم ايه. وفجاه وبيرمي عليهم من نيسك وبيساويهم بالارض. بتتفاجئ ريستارت بتقول ايه اللي انا شايفاه ده انت مذهل يا اخي. بيرد عليها سيا النيزك ده رغم انه قوي جدا ما ينفعش استخدمه غير في اراضي فاضيه ومفيش فيها سكان، علشان كده مش هعرف استخدمه كتير. انا حاسس كده ان النيزك الاول ده ما عملش حاجه، انا لازم ارمي عليهم كمان نيزك. وبتعجب ريستارت بيه جدا وبتقول ده هيكون البطل اللي هيقتل الملك ديميكلا. وبتقول لو رمى نيزك على قلعه جيش سيد الشياطين هنقضي عليهم بضربه واحده بس. وفجاه بيتعب سيا وبيقول انا خلاص ما عدتش قادر انا خلصت كل طاقتي. بتساعد ريستارت وبتقول له انا عذرك يا حبيبي انت ضربت ضربتين ما شفتش زيهم في حياتي، عارفه انه اكيد بياخد الكتير من طاقتك. وبيقول سيا انا ما عادش عندي غير 13,500
نقطة بس من 15,000. بتعصب ريستارت وبتقول له انت لسه عندك قوة كتير جدا، انت بتستهبل. بعد ما معركة بكذا يوم بتروح قايله لريستارت وبتقول لها ماشي مختفي بقاله يومين ودورت عليه في كل مكان ومش لاقياه. بتقول ريستارت يمكن رجع للقرية بتاعته او حاجة. بترد عليها قايله لو كان رجع كان عرفني. بترد ريستارت ما تخافيش هي قتل كل جيش اللاموتى. بترد قايله بجد البطل ده قوي جدا صح؟ بترد على ريستارت وبتقول لها صح، بس من الصبح هو شغال بيعمل حاجات في اوضته لانه خد فلوس المكافأة عشان يشتري بيها اسلحة ودروع وقافل على نفسه من الصبح. وبتروح بتقول له ايه اللي انت عامله ده؟ رد سريع عليها شوف انا عملت ايه، وبتتفاجئ بالسيف البلاتيني اللي عمله. وبتقول له انت عملت السيف ده ازاي وامتى؟ بترد عليها استخدمت حفار وشعر ملكة ودمجتهم مع بعض وطلعت السيف ده. بتقول له ثانية بس انت جبت شعر الملكة منين؟ رد عليها من شعرك طبعا، وانت ما كنتش موجودة في البيت فضلت ادور على شعر ليكي. تقول له بجد انا مبسوطه ان شعري له لازمه. رد عليها وبيقول انا عاوز اعمل كمان سيف علشان يكون معاكي، عشان كده انا محتاج 1000 شعره من شعرك وكمان من الجذور. تعصب على ريستارت انا كده هبقى قرع، انت عبيط ولا ايه؟ تيجي واحده وبتقول في حد جه وجاب لك الهديه دي. بيرد عليها ايه دي ومين اللي جابها بالظبط؟ افتحي انت الاول ممكن تكون قنبله ولا حاجه. تكلم ماشي بيقول لهم انا سمعت انكم قتلتم الجيش بتاعه. انا عاوز اقول حاجه للبطل سي، انت اي نعم معتوه بس قوي جدا وافضل مني، عشان كده عاوزك تنقذ العالم بدالي. تعصب ديميكلا بيقول له ده مش توسل يالا وهعذبك. بقول ديميكلا انتوا مش عارفين تعملوا حاجه ومحدش هيقدر يوقفني، عاوزكم تشوفوني وانا بقطع راسه. بتطلب سيا من ريستارت انها تفتح بوابه المملكه الالهيه بسرعه. وبتقول له ريستارت هتعمل ايه؟ رد عليها افتحيها بس، ولازم اعترف اني ماش شجاع جدا وعلى الاقل اخليك تشيل المعدات بتاعتي. بقول انا عديت بالمواقف ده قبل كده واتمرنت عليه كتير. برد عليه ديميكلا انت عبيط يا ابني ولا ايه؟ انت هناك وانا هنا، السيف بتاعك هيوصلني ازاي؟ فجزول ازاي ده حصل؟ وبتتفجر ريستارت وبتقول ازاي ده حصل؟ دي قدرات ملك مش انسان. وبياخدها سيا وبيرجع المملكه بسرعه. بيقول لها يلا بينا بسرعه علشان المعركه الحقيقيه لسه هتبدا، واكيد دلوقتي هو متعصب جدا وهيقتل ماش وقدامنا بالظبط 15 دقيقه علشان نلاقي حل ونروح ننقذه. بترد ريستارت في طريقه واحده بس، انك تروح لعشتار وتطلب منها. وبيروح لها فعلا وبيقول لها انت بقى الكبيره هنا ولا ايه؟ وبتتعصب ريستارت وبتاسف لعشتار وبتقول له يا عم مش دي الطريقه اللي اتعامل بيها ملك عظيم يا غبي. كلم سيا بيقول لها اعملي لي بوابه عشان اروح ادور على ماش. بتضحك عشتار وبتقول له عاوزني الاقي لك صديقك وكمان مساعده البشر في الاخر. وبتقول له المكان في الغابه قريب من قلعه كراين وموجوده في اوضه تحت الارض. بيرد عليها سيا وبيقول لها تمام افتح يلا البوابه. وبتفتح البوابه وبتشكرها ريستارت جدا وبيدخلوا وبيروحوا للمكان. بيقدر ريستارت الماش وبتشفيه وبترجعه لطبيعته تاني. بنرجع لسيا وديميكلا وبيقول له ديميكلا انت مفكر ان ضربات اللي موتت بيها ملكه الفوضى هتعمل معاها حاجه؟ بيروح سيا عشان يضربه لكن مش بيتاثر باي ضربه من الضربات سيا. بيقول ديميكلا اسم الوحش ده دارك فيروس، ده اعظم وحش انا عملته في حياتي. وبتشوف ريستارت قدرات الوحش ده وبتتفاجئ بيه جدا وبتلاقي ان قوته هايله جدا. ويقول محدش هيقدر يتغلب عليه وانت بقدراتك دي مش هتعرف تعمل اي حاجه قدامه، وكمان عشان تقدر تهزمه لازم يكون عندك مهاره ثانويه وانت ما عندكش المهاره دي. والسيا فعلا بس انا جاهز لاي وحش وممكن قبله، كنت مخطط قبلها وعارف ان هقابل وحش زي ده. تستغرب ريستارت وديميكلا انت ازاي عندك قوه ثانويه؟ بيرد سيا بيقول لو السيوف مش بتاثر في الوحوش. بتعصب ديميكلا وبيوجه دارك فيروس عشان يضرب سيا الضربه الناريه القاضيه، لكن بيقدر سيا يتصدى ليه بضربه الجليد وبيكون النار والجليد متناقضين مع بعض. بيقدر سيا يهزمه ويخليه عاجز. بتتفاجئ ريستارت وبتقول له انت عندك مهاره الجليد دي ازاي؟ قالت له اكيد من الصور اللي في ايدك ده وانت اكيد صنعته. وانت صنعته ازاي؟ رد عليها صور عادي وشويه تلج وشعرك. بقول له ديميكلا انت وقفته بس ما عندكش قدره الهجوم انك تنهيه. بقول له فعلا بس سيفي موجود وبضربه بس جيت دور بقى عليك يا معلم، وبعد كده هنضف الغرفه تنظيف ما حصلش قبل كده. وبس كده يا ابطال وبكده نكون خلصنا الانمي. يا رب يكون الانمي عجبكم، ويلا كالعاده قبل ما تمشي صلي على النبي. كان معكم احمد رمضان، اشوفكم في فيديو جديد. سلام عليكم.